اليوم تحية الجليل والاقدار. طمأنينا عليها وخدينا le bon باش دخلات خدوها ونحاولوا دابا نمشيو دابا ننتقلوا دابا عند الوالدة ديالها باش نحاولوا نقنعوا خوتها بداك الوليد. ان شاء الله ان شاء الله نحاولوا نديروا هذه المبادرة في سبيل الله ان شاء الله. امام الاستعصاء، امام الاستعصاء ان شاء الله نعاودوا نستشروا مع النيابة العامة باش نشوفوا يعطيونا امر باش نوضعوه في نقطة الحليب ان شاء الله. تحية لكم كبيرة، تحية كبيرة. شكرا للامن الوطني، شكرا للسلك الوطني، شكرا حتى النساء حتى هما كيتضامنوا. شكرا لكم. العباد تبقى غادي في هذه الوتيره، ما تقولش ليا غدا راه تسرقات ليا rétroviseur ديال هاد الطوموبيل او لا تكسرات دجاجه او بلا. ما تقولش ليا راه عيني غفلاتني ونعست. اذا كتخلص خاصك تسهر، كيخلصوك الناس كل نهاية كل شهر. اذا حتى الكارو ما تبيعوش، كنعرفك ما كتجمعش عليك نتايا الدراري. اذا نبقى بهذه الوتيره الله يرضي عليك. شكرا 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 شكرا، ربي يعاون، ربي يعاون. الداء فأنزل الدواء، اللهم قد أنزلت الداء فأنزل الدواء. نشكو إليك، نشكو إليك بلاءنا فارفع عنا البلاء يا رب. السلام عليكم. السلام عليكم. تهنا العساس، نتمنى من الله ما يجيش عندي شي مواطن غدا يقول لي بأن السيارة ديالو صابها مصاب، تهرست، سرقت، تهرست منها شي rétroviseur او تحيد منها شي جزء من الاجزاء. اذا نتوما العيون ديالنا، نتوما العيون ديالنا، نتوما كتساعدونا في المهمة ديالنا في محاربة الجريمة. يعني كتخلص عندك اجره نهاية كل شهر عند كل المواطنين اللي تيحطوا عندك الممتلكات ديالهم او العربات ديالهم. اذا كون في المستوى، كون في المستوى باش تحرر رزقك، باش تحرر رزقك. الله يرضي عليك. شكرا، ربي يعاونك. كيف ما كتشوفوا التعليمات من عند الضابط العميد الممتاز، يعني باش تكون الامور تكون مزيانه على المواطنين اللي كيدخلوا البيوت ديالهم. تحية لك العميد، تحية لك كبيرة من عند رجال الصحافة، تحية لك والله العظيم، تحية لك صراحة من القلب. ماشي.